قام الشمس والقمر بهذه الطريقة التي توفر بقاء الإنسان. هؤلاء شمس وقمر يركضون إلى مصطلحهم الثابت، إنه تفسير هو أن كل هذا الوقت يذهب لفترة محددة. تفسير الكلمة هو أن شمس وقمر هي أيضا وقت طويل. وقيل في موضع آخر: ترجمة سورة الرعد 2 هو الذي رفع السماوات بغير أعمدة كما ترينها. وتفسيره أن الشمس والقمر يدوران حسب أمره وسيستمران في ذلك حتى يوم القيامة. يقال أن الشمس تتحرك في مكانها يعني تحت العرش، وهي ملاصقة للجانب الآخر من الأرض، فهذه وجميع النجوم تصل إلى هنا وتبتعد عن العرش، لا لأن لها أرجل ومصاعد، وهذا لا يمكن تخيله في السماء تدور حول السماء. من يرى ستصدق أن هذا صحيح، فالشمس والقمر مذكوران فقط لأنهما أكبر وألمع الكواكب السبعة، وكلاهما خاضع. تم إخضاعك أنت وأنت كالأول، فمثلا لا تسجد للشمس والقمر ولا تسجد للنجوم. ترجمة سورة الأنبياء 33 وهو الذي خلق الشمس والقمر ليلا ونهارا، هكذا تتحرك الشمس والقمر والنجوم في السماء مثل السباحة. والتفسير أن كل من الشمس والقمر يسبحان في فلكهما، وهذا دليل على قصد الله أنه بعد خلق الشمس والقمر تركهما في فلكه لمليارات السنين كانوا يتداولون حسب أمر ربهم. بدون هذا الدوران لا يمكن لنظام الحياة أن يواصل رحلته بسبب دوران الشمس والقمر في مداراتهما الخاصة. تتم الحياة على الأرض، كل جزء من الكون يحتاج إلى خطة الله. وقال في مكان آخر: ترجمة سورة ياسين 40 لا الشمس تستطيع أن تدرك القمر ولا الليل يمكن أن يأتي قبل النهار وكلهم يسبحون في مداراتهم الخاصة. التفسير هو أن مداري الشمس والقمر منفصلان ويقتصر كل منهما على مداره، لا يمكن للشمس أن تدخل مدار القمر ولا للقمر أن يدخل مدار الشمس، فالقمر يدور حول الأرض في مدار قصير بينما تدور الشمس في مدار عريض، لذلك هناك فرق كبير بين مدار الشمس والقمر. من المثير للاهتمام تفسير حركة الشمس والقمر على أنها تطفو في الماء، وأن هذه الأجسام تتحرك في السماء بنفس طريقة السباحة في الماء.